تفتكر التعلم أو التعليم ممكن يغيّر حياتك؟ أهلًا بيكم في سلسلة جديدة هنسميها التعليم يعمل إيه؟ في السلسلة دي هنتكلم إزاي تتعلم، وإزاي التعلم هيفرق في حياتك، وإزاي تواجه مشاكلك أو الحاجات اللي بتواجهك لمّا تيجي تتعلم حاجة جديدة يكون الموضوع صعب عليك. الفيديو ده من غير موديفيكا أو من غير مونتاج تقيل، فممكن إن أنت تسمعني وأنا باتكلم وأنت بتعمل أي حاجة، تعمل كوباية شاي أو تعمل اللي أنت عايزه. ما اوعدكش إن الفيديو ده هيكون قصير، ولكن أوعدك إن الفيديو ده هيكون مفيد جدًا. قبل ما نبدأ نتكلم عن التعلم لازم نبدأ في بداية السلسلة دي عن حاجة مهمة جدًا، وهي إحنا ليه بنتعلم أساسًا؟ أول حاجة لازم نتكلم عليها وهي إنك فرصة إن أنت تترقى في المجتمع بتاعنا بقت محصورة على حاجات قليلة جدًا، فأنت محتاج إن التعليم يبقى حاجة بتميزك. مش شرط التعليم بتاعك يكون فيه حاجة تقنية، ولكن التعليم يبقى إن أنت بتعرف تتعلم عامةً عشان سبب تاني. والسبب التاني هو إنك لمّا تروح شغل بيبقى محتاجينك إن أنت تكون عندك skill إنك تتعلم بسرعة. طيب هتتعلم إزاي بسرعة أو بمعدل مقبول بالنسبة للناس اللي هيشغّلوك وأنت ما بتعرفش تتعلم أو بتواجه صعوبات في التعلم؟ إزاي تبقى aware أو عندك وعي إنك محتاج إنك تتعلم أساسًا؟ فإحنا ببساطة شديدة في بلادنا الجميلة محتاجين إن إحنا نتعلم، نعرف إزاي نتعلم عشان نعرف نشتغل، عشان اللي بيشغّلونا محتاجين إن هم يبقوا عندهم موظفين، وعشان أنت في حياتك عامةً محتاج إنك تتعلم مش إنك تذاكر بس، عشان تبقى بني آدم أحسن وتبقى مبسوط بشكلٍ ما. فما جاش في بالك قبل كده سؤال هل أنت كنت بتتعلم غلط أساسًا؟ يعني مثلًا إن أنت رُحت في وقت ما لمّا كنت في الجامعة أو في المدرسة وسألت واحد صاحبك شاطر، قُلت له هو أنت بتذاكر إزاي؟ أو أنت بتتعلم الحاجة الفلانية إزاي؟ وبعد ما سألته واتعلمت منه عرفت الطرق اللي بيطبّقها والتكنيكس اللي بيعملها وإزاي بيذاكر المادة الفلانية دي بالطريقة دي، ولمّا طبّقت الكلام ده لقيت نفسك بقيت أحسن في طريقتك في التعلم. أو مثلًا وأنت بتتعلم حرفة جديدة أو لغة جديدة أو تقنيات جديدة لو أنت شغال في الprogramming أو أيًا كان من الكلام ده، وبدأت إنك تتعلم وتبقى واعي إزاي تتعلم الحاجة الفلانية. يعني مثلًا تعلم اللغة بيحتاج مهارات، تعلم البرمجة مثلًا محتاج مهارات، والحاجات الطبية بتبقى محتاجة مهارات، ويبقى عندك وعي إزاي تتعلم الحاجة الفلانية دي وتعرف تطبّقها بشكل مضبوط. وحاجة كمان لو أنت في مدرسة أو جامعة أو بتشتغل محتاج إن أنت تتعلم الحاجة دي لوحدك خالص، والّا لو أنت معاك study group مثلًا الموضوع ده هيبقى أحسن. ليه التعلم الجماعي ممكن يبقى ساعات كويس. وسؤال كمان لازم تسأله لنفسك، لمّا أنت تيجي تتعلم حاجة تحب تسمعها، يعني تسمع podcast مثلًا أو إنك تتفرّج على فيديو وتvisualize الحاجات اللي أنت بتشوفها فتتعلمها بشكل أحسن، أو إنك تقرا الحاجة وتشوف الحاجات مكتوبة في كتاب على ورق قدامك عشان تلقطها، دي طريقتي المفضلة الصراحة. كل الحاجات دي لازم تكون عامل حسابك فيها لمّا تبدأ تتعلم حاجة عشان الrate بتاع التعلم بتاعك يكون عالي، أو معدل التعلم بتاعك يكون سريع أو مقبول، بحيث إنك ما تزهقش وأنت بتتعلم، عشان تحس إن في نوع ما من الprogress فما تزهقش، أو التقدم في اللي أنت بتتعلمه. وعشان كده عايز أرشح لكم حاجتين ساعدوني جدًا في التعلم إزاي أتعلم، وهو كتاب 89 صفحة بجد حاجة قصيرة جدًا اسمه Learn Like Einstein أو اتعلم كأينشتاين. تقريبًا عصير الكتب عاملين ترجمة للكتاب ده وممكن تلاقوه، أو دَوِّن أو دار نشر مصرية مترجمة الكتاب ده، والكتاب ده فعلًا ساعدني جدًا إن أنا أتعلم. ولو أنت ما بتحبش تقرا، في كورس اسمه Learning How to Learn، الكورس ده على كورسيرا ممكن إن أنت تتفرج عليه، هو عبارة عن 12 ساعة، يعني لو أنت خدته في أسبوعين أو 3 ممكن تخلّصه. كورس حلو جدًا بيتكلم عن التعليم، والصراحة لمّا كنت باتفرج عليه حسيت يا ريتني رجعت فترة الجامعة شوية، اتفرجت على الكورس ده وفهمته وطبّقت الحاجات اللي فيه عشان أتعلم بشكل أحسن في وقت الجامعة. وبس دي كانت أول حلقة من حلقات series التعليم يعمل إيه. يا رب تكون الحلقة عجبتكم، يا ريت تسيبوا لي أي أسئلة عندكم في الcomments عشان نحاول إن إحنا نكمّل الseries دي، والseries دي مش هتكمل إلا بالأسئلة بتاعتكم والدعم بتاعكم. فما تنسوش تعملوا لايك أو أي حاجة من الكلام ده لإنه فعلًا بيساعد. سلام عليكم.